سبحان الذي تعطف بالعز وقال به، سبحان الذي لبس المجد وتكرم به، سبحان الذي لا ينبغي التسبيح إلا له، سبحان ذي الفضل والنعم، سبحان ذي المجد والكرم، سبحان ذي الجلال والإكرام، سبحان ذي الجلال والإكرام، سبحان الذي في السماء عرشه، سبحان الذي في الأرض حكمه، سبحان الذي في القبر قضاؤه، سبحانك سبيلك جد، سبحانك قولك حكم، سبحانك قضاؤك حتم، سبحانك إرادتك عزم، سبحانك لا راد لمشيئتك، سبحانك لا مبدل لكلماتك، سبحانك باهر الآيات، سبحانك فاطر السماوات، سبحانك بارئ النسمات، سبحان الذي رفع السماء، سبحان الذي بسط الأرض، سبحانك سبحانك لا منجأ ولا ملجأ منك إلا إليك. اللهم لك الحمد على حلمك بعد علمك، اللهم لك الحمد على حلمك بعد علمك، ولك الحمد على عفوك بعد قدرتك، ولك الحمد على عفوك بعد قدرتك، يا فعالا لما يريد، يا ذا البطش الشديد، يا ذا العز المنيع، يا ذا الجاه الرفيع، يا خير الغافرين، يا خير الرازقين، يا خير الناصرين، يا خير الفاصلين، يا خير الفاصلين، يا خير المنعمين، يا أحكم الحاكمين، يا أرحم الراحمين، يا أسرع الحاسبين، يا ذا المنن السابغة، يا ذا الرحمة الواسعة، يا ذا الرحمة الواسعة، يا ذا القدرة الجامعة، يا من توحد بالبقاء، يا من تفرد بالبقاء، يا من عنت الوجوه لهيبته، يا من عنت الوجوه لهيبته وخضعت الرقاب لعظامته، يا من أظهر الجميل وستر القبيح، يا من لا يؤاخذ بالجريرة، يا من لا يؤاخذ بالجريرة ولا يهتك الستر، يا حسن التجاوز، يا حسن التجاوز، يا واسع المغفرة، يا واسع المغفرة، يا باسط اليدين بالرحمة، يا صاحب كل نجوى، يا منتهى كل شكوى، يا كريم الصف، يا كريم الصف، يا كريم الصف، اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وتولنا فيمن توليت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا برحمتك، واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك،
اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك، اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والعزيمة على الرشد والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا، اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام راقدين، ولا تشمت بنا عدوا ولا حاسدا. اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك، ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير ما زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ولسانا ذاكرا ونفسا مطمئنة اللهم تقبل صيامنا وقيامنا، اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم، اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا اللهم إنا نسألك رحمتك فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليماً.